طبعا احنا في فقرة الان ضحكني في سوق الملح، انا بس المهم قاعد يضحكني ويحصل على جائزة. تعالوا اشي يضحكني، اذا ضحكتني اعرف جائزة. المشكلة ما اجمع يعني زبج وضحك هكذا كثير يعني. كذا نزلت. على كم شخصيات تنزلت. اشيك تضحكني، ادي لي نكتة من حق زمان حصل لك موقف. ها؟ حصل لك موقف هكذا مضحك شنو ضحك كلنا؟ يلا. خرجت قدي وحكي وبادي عرضه. قلت يلا توكلنا. قال وصلح لي وانا شتي شكا حالي. ترعى البيضة بستان السلطان. ايوه بستان السلطان. ايوه ايوه. قال ما تشتي. قلت هيا وين العرض؟ قال هيا العرض منتك معي. يعني ولا وقع شيء؟ لا وقع شيء. رجعت لي قلت هذا هو وقت الشعر. يعني احنا لو نقول لك ما يقع شيء ولا شيء زي ذيك. ما تشتي شيء. بس انا مش مركز على النقط والله. ادي لك نكته انا وضحكها. قال لك واحد دخل اشتري تلفزيون. ايوه من البلاد. قال له اشتري تلفزيون ملون. وصل عند صاحب المحل. قال عندك تلفزيون ملون؟ هذا قال له ايوه. قال دل اصفر. كم بالنمل ما سرقت تدخل من تحت الباب؟ نمله؟ نمله. ليش؟ قالوا لها ليش؟ قالت كنت انت لابسه الكحل. زد واحد، زد واحد يلا. ابلا يا واحد دخل اصبعه في ازيت، عرفت ازيت؟ ما يسمون ازيت ولا ما النار. خرجوا ما لقاها، جنن دخل يدور براسه. ما اجمعني ولا معك 200؟ الا ما 200 معك. ها خلاص 200 وجبت. نطلع ال 200. ماشي تجيني مكتوب الحين جائزة. انا دائما اطلب الله ما يشحق نكت. في طائرة سقطت في صحراء وبعدين في ثلاثة، واحد مصري، واحد سوري، واحد يمني. الله ما قالوا نشوف الصحراء يعني لقوا رأس يعني رأس قدامك مرجوم. بعدين صايحوا كل واحد يقول هذا البطل يمني، قال هذا البطل سوري، قال هذا البطل مصري، قال كل واحد يدي أمانة فيها. هذه قال المصري قال شوف، قال ايوه، قال شو الصوبر هذا البيض يعتبر مصري، قال له لا سوري، لا على الصلعة هذه سوري. قال لهم يا من اسكتوا واسنانه سد من حق الشم هذا يمني. قال لك كم بواحد كثرت عليها الديون. ايوه بعد ادعى الموت. تمام يعني ادعى الموت يا حاسب يسامح. خارج فيسامحوا اكثرة الناس. فعندما خرجوا قدوا فوق الجنازة من باب اليمن. فعلى دخلت امرأة. تمام كان عندك قيمة حضب وما حضب ووقيد وما وقيد ولبن وما لبن. فبتقول هذا بيت من؟ قالوا هذا بيت فلان. قالت الله يرحمه عاد كان عند الزردلي. ها فوق من الجنازة. قال الله لا يرحمش عاد انا ذا الحين متوكل على باب كريم، لو مش انا متوكل على باب كريم لا يقوى علش كلام ثاني. يعني تحرم عاد ما قلت له. اذا ضحكتني صدق.